عندك مشكلة مع بشرة جسمك إنها خشنة أو مليانة حبوب صغيرة، أو زي ما بنقول كده جلد الوزة؟ بتحلمي ببشرة ناعمة؟ بتدوري على كريم مرطب ومقشر في نفس الوقت؟ لو إجابتك أيوة، يبقى أنت في المكان الصح ومحتاجة تكملي الفيديو للآخر. أهلا بيكي في قناة قبل ما تشتري. في الفيديو ده هكلمك عن كريم سيرافي اس اي سموزنج كريم، وده كريم مرطب ومقشر في نفس الوقت. يعني هيشيل الخلايا الميتة من على سطح البشرة وهيساعد على تحسين ملمسها ونعومتها. وده مفيد جدا لو عندك بشرة خشنة أو مليانة حبوب صغيرة، والحالة دي اسمها العلمي كيراتوزيس بايلاريس، واللي بتخلي الجلد عامل زي جلد الفرخة، وبتلاقي حبوب صغيرة على الدراعين أو الفخدين أو الأرداف، وممكن ساعات كمان تلتهب وبتبقى مؤلمة وبتبوظ شكل جسمك. بس ما تقلقيش، لأن كريم سيرافي اس اي سموزنج كريم هيساعد على علاج المشكلة دي، وهيخلي بشرتك تبقى ناعمة في 3 أيام بس. طب ازاي كريم سيرافي اس اي سموزنج كريم بيعمل كل ده؟ السر في مكوناته الفعالة والمغذية للبشرة. أول حاجة فيه هي يوريا بتركيز 10%، واللي بتعمل ترطيب عميق ومكثف للبشرة. وكمان فيه حمض الساليسيليك اللي بيعمل على تقشير البشرة بلطف، وبيفتح المسام وبينضفها من الدهون والأوساخ. ومش بس كده، كريم سيرافي اس اي سموزنج كريم فيه 3 أنواع من السيراميد، وده عبارة عن دهون طبيعية موجودة في البشرة وبتحميها من الجفاف والالتهابات. يعني كريم سيرافي اس اي سموزنج كريم بيجمع بين الترطيب والتقشير والتغذية، وبيدي للبشرة كل اللي بتحتاجه. وكمان هو كريم خفيف ومش دهني، ومش بيسبب أي حساسية. وأهم حاجة إنه مفيهوش أي عطور أو مواد حافظة ممكن تضر البشرة. والكريم حجمه 177 ملي. طب ازاي بقى هتستخدمي كريم سيرافي اس اي سموزنج كريم؟ ببساطة بتحطي كمية مناسبة من الكريم على الأماكن اللي عايزة تعالجيها، وتدلكيه بالراحة لحد البشرة ما تمتص الكريم. وبتكرري كده 2 في اليوم، الصبح وبالليل. وبعد 3 أيام هتستمتعي ببشرة ناعمة ومتجددة. وده كان كل حاجة محتاجة تعرفيها عن كريم سيرافي اس اي سموزنج كريم قبل ما تشتريه. لو عندك أي أسئلة أو تعليقات اكتبيلي في التعليقات. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان ما يفوتكيش أي فيديو جديد. شكرا للمتابعة، وأشوفك في فيديو جديد قريب. سلام.